اهلا بكم جميعا. سؤال جالي في استشارة، الام بتسأل ان ابنها بيقول لها ان هو بيكرهها. بتقولي هو فعلا يقصد ان هو بيكرهني؟ يعني ممكن يكون ابني بيكرهني؟ عشان اجاوب على السؤال ده احب اوضح حاجة مهمة جدا، ان حب الاباء لابنائهم فطري. يعني الام بتحب ابنها من وهو في بطنها، بيبقى فيه بداية شعور تجاهه، والاب بيحب ابنه من اول ما يبدأ يتفاعل معاه. يعني طبيعة البشر كده، ان ربنا واضع حب الابناء في قلوب الاباء، لان الابن بيتولد ضعيف جدا وبيتولد هو معتمد على باباه ومامته في كل حاجة. فبالتالي ربنا وضع حبه في قلوبهم عشان يقدروا ان هم يهتموا بيه ويقدروا ان هم يحافظوا على وجوده، لان بدون ما الام تطعم الطفل ده وبدون ما الاب يهتم بيه، الطفل ده ممكن يموت. فبالتالي حب الآباء للأبناء حب فطري، حاجة ربنا وضعها في قلوبهم. لكن حب الأبناء للآباء مكتسب تماما، يعني ملوش أي علاقة بالفطرة. الطفل دلوقتي لو أنا خلفت طفل وجيت اديته لواحدة تانية هي اللي تشيله وتربيه وتكون حنينة عليه وتكون مامته، بديهيا هتبقى هي اللي مامته مش أنا، هتبقى هو بيحبها هي مش بيحبني أنا. فعادي جدا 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 انك لو بتسيء لطفلك، ان طفلك ما يبقاش بيحبك، ما تتوقعش منه ان هو هيحبك لمجرد ان انت باباه او لمجرد ان انت مامته. ده مش هيحصل اطلاقا. يبقى اول حاجه تعرف ان حب الطفل ليك هو حب مكتسب مش حب فطري. فمعنى ان هو حاسس انه مش بيحبك، هو فعلا مش بيحبك بمنتهى البساطه. يعني دي اول حاجه. طب اصلح ده ازاي؟ ان انا انتبه اول شيء انه مش هيحبني بس كرامه لان انا مامته او كرامه لان انا بابا، وده مش هيحصل. دي اول حاجه. تاني حاجة انظر للطفل ده ان هو مراية ليا. الطفل ده ايه اللي مخلي فيه اساءة بيني وبينه؟ ايه اللي مخلي الطفل ده متضايق مني؟ طب يا حبيبي انا ليه مش بتحبني؟ علشان مثلا انتي بتزعقي. طيب الطفل ده كده بيعكس لي ان انا عصبيه، ان انا عندي مشاكل عايزه انا احلها عشان ما اطلعهاش على الطفل ده. طب ليه؟ علشان انتي بتفضلي اخويا اكتر مني او بتفضلي اختي اكتر مني. يبقى اذا انا محتاجه اصلح حاجه جوايا، في مشكله ما جوايا منعكسه على الطفل ده. الطفل ده يا جماعه قطعه قماشه بيضه، هو بس بيطبع الحاجه اللي بتتحط عليه، لكن هو نفسه ان احنا نقول اصل هو طبعه كذا، اصل هو مش عارف، لا طبعا. الطفل ده هو بيبقى مجرد انعكاس ليك، انعكاس لمعاملتك ولطريقتك. ده انعكاس كمان لافكارك والعقدك القديمه والافكارك القديمه. يبقى علشان طفل يقول لي كده، النقطه الايجابيه ان هو هنا عبر عن نفسه. النقطة الإيجابية التانية بقى إني أسمع منه وأفهم منه ليه هو حاسس إن هو مش محبوب وليه هو حاسس إن أنا مش بحبه. أفهم منه الحاجات اللي بيقولها دي أصلحها، مش مجرد تعديل سلوك، مش مجرد إن هو بيقولي مثلا عشان أنتي عصبية فخلاص أنا مش هتعصب عليه تاني وأروح بقى أتعصب على أي حد غيره. لأ، العصبية دي بتبقى مجرد يعني غطاء كده، إنها بتبين للواحد إن في تحته في طبقات من المشاكل عايزة تتحل. وفي سلسلة على اليوتيوب أنا عملتها إن إزاي الأم العصبية ممكن تكون أهدى. ده لو جزئية العصبية. لا، ممكن يقولك مثلا انه انا مش بحبك لان انت عايزني اعمل كذا وانا مش عايزه اعمله. انت عايزني ادخل مدرسة كذا او جامعة كذا او اشترك في كذا وانا مش عاوز. فالطفل ده بينبهني لنقطة تسلط جوايا المفروض ان انا اعالجها. او الطفل ده بينبهني لفكرة اني عايز احقق احلامي انا فيه، ان انا بخترق حد الحرية بتاعه، ان هو اصلا انسان غيري. ابني ده مش ضلي، ابني ده انسان غيري مش ضل. فبالتالي من حقه ان هو يختار اللي هو عايزه، من حقه انه يغلط على فكرة، ومن حقه ان هو يختار غلط. انا بوجهه وبرشده لكن مش بجبره. طيب ازاي اصلح المشاكل بتاعتي وازاي اصلح الحاجات اللي جوايا؟ انا ممكن اقرا كتاب، انا ممكن اسمع فيديو، انا ممكن استعين بكورس، انا ممكن استعين بحد متخصص. وده له عيب وله حرام لو انت لقيت ابنك بيكن تجاهك مشاعر سلبيه، انك تستعين بحد يساعدك تستعيد العلاقه اللي بينك وبينه. لكن العيب الحقيقي ان ابنك يكون مطيع وبيسمع كلامك وجواه حقد وغل تجاهك. يكون ابنك ماشي زي الالف وبيتضرب بيه المثل، ده ولد مطيع، دي بنت مطيعه، ده بيسمعوا كلامي، ده عارفين ان انا بحبهم، وهم من جواهم ثق ان هم مش بيحبوك. وطبعا في ام رائعه جدا كانت بتقول لبنتها مش انتي عارفه ان انا بعمل لك كده، ان انا بضربك وان انا باذيكي وان انا بعمل لك كذا كذا عشان خاطر مصلحتك؟ هو انتي فعلا معتقده ان الطفله ممكن تقول لك لا علشان انتي ام مريضه مثلا؟ طبعا هي مش هتقول لك كده، طبعا مش هتقول لك كده، هي بتخاف منك اساسا. فبلاش حد يعمل كده، الله لا يسيئكم. يعني بلاش حد يعمل كده، بلاش حد يروح يقول لابنه مش انت عارف ان انا بحبك؟ مش انت عارف؟ الطفل اللي حاسس بالاساءة هو اصلا هيخاف يعبر عن مشاعره، هو اصلا هيخاف يعبر عن نفسه. لكن معنى انه عبر وقال انه لا انا مش بحبك او انا كذا او انا كذا، هو اما حاجة من الاتنين، يا اما انت مديله الامان يقول فدي نقطة ايجابية، يا اما الحاجة التانية ان الطفل ده فاض بيه. فبالتالي يا جماعة له عيب وله حرام نستعين بحد متخصص يساعدنا في تحسين العلاقة بيننا وبين اولادنا. لكن العيب الحقيقي ان يبقى ابنك مظهر لك الحب
ومفيش في قلبه جواك غير الحقد والكراهية.